عليكم اهلا وسهلا الاخوه. في هذه الحلقة هذه غادي نبين لكم الفرق بين الحساب يعني الاحترافي والحساب المجاني. بالنسبة للحساب المجاني فكيمكن لك انك تستافد مجموعة من المزايا، من بينها انه يمكن لك تنشر المنتوجات ديالك للبيع في هذا المتجر هذا، سواء كانت مواد البناء، قطع غيار ديال السيارات، منتجات الصناعة التقليدية الى غير ذلك. كذلك انه يمكن لك تنشر الخدمات اللي كدير، الخدمات ديالك. وكذلك كاين حاجة اخرى، هي غادي نشوفوا شي مثال ديال حرفي. بحال مثلا ناخذ هذا، مثلا عندنا مثلا هاد الحرفي هذا هاك عنده الرابط ديالو احترافي، خدملي.com/ السمية ديالو. كذلك عنده هاد الايقونه ديال هاد المتابعة هادي، يمكن له يضغط عليها وتديه لهاد لواحد هاد البلاصة هادي. حنا نعاودو نرجعو لها. غتديه للصفحه ديال ال profil ديالو كما هكا، يمكن انه يضيف ويكتب اللي بغا. كذلك كاين حاجة اخرى اللي هي انه يمكن يضيف الصور ديال شي خدمة قام بها كانت ما قبل وما بعد، كيفاش ولات، ثم باش يشهر المنتوجات ديالو. وكذلك انه يمكن يبان الموقع ديالو على جوجل مابس. واهم حاجة هي الازرار ديال التواصل، كيبانوا كاملين، واتساب والهاتف والدردشه، بالاضافة الى انه كما قلنا يمكن يضيف خدمة او شي حاجة كيبيعها. كاين بزاف ديال الخدمات اللي هو المزايا اللي كتميز الحساب الاحترافي. بالنسبة للحساب العادي المجاني اللي حيت كتسجل كيعطيك واحد واش حساب مجاني ولا حساب فيه اشتراك سنوي اللي هو 50 درهم فقط. هاد المزايا كلها فيها 50 درهم فقط، زائد انك تأدي واحد في المئة على كل حاجة بعتيها. هنا كنمشيو مباشرة عاود الاستكشاف ديال هنا، كنعاود نرجعو للحرفيين. هذا نشوفو مثال ديال حرفي اللي هو عنده حساب عادي، حساب مجاني. اول حاجة كتبان لكم هي ان الازرار ديال الواتساب والهاتف ما مفعلينش، كيبان لكم غير الزر ديال الدردشة اللي يمكن انه يتواصل مع الزبناء ديالو. وكذلك ما كاينش هذيك الشيء، ديك المزايا اللي قلنا هنا ما عندوش هو، ما يمكن ليش انه يبيع او يشري في المنصة. ما يمكن ليش بحال هنا دابا ما غيمكن ليش ان تبان ليه هاد الصفحة هادي باش يبيع او يقدم شي خدمة، يضيفها. هو راه ممكن يتصلوا به الناس ولكن عبر الدردشة. هنا كما كتشوفوا هنا البيع هنا، كي مواد البناء كيختار واش الاسمنت، واش منتجات الصناعة التقليدية، واش الفخار، واش الى غير ذلك. كاين كذلك قطاع السيارات. كاين بزاف ديال الخدمات اللي يمكن انه يضيفها بالنسبة للحساب اللي فيه اشتراك سنوي 50 درهم فقط، 50 درهم فقط. واي حاجة حطيتيها ديال شي خدمة او البيع او للكراء فانه كتعطي واحد في المئة على كل حاجة دارت، اما كتخلصها حتى كتاخذ حتى الفلوس عند وكذلك مثل الحساب المدفوع انه كيستافد من البريكولات اللي كاينين هنا، يمكن يدخل ويجاوب على البريكولات ديال الناس. هذا مكان، وكنتمناو التوفيق ان شاء الله تعالى. وبالنسبة للاشتراك راه مساهمة رمزية فقط، 50 درهم في السنة، ماشي شي حاجة. والله يسر الجميع.